السلام عليكم. اكو دولة متأكد اول مرة تسمع باسمها، طبيعتها خرافية، لاوس. شنو هي لاوس؟ لاوس دولة صغيرة تقع بجنوب شرق آسيا يم تايلاند والفيتنام، بلد هادي والعراقي يدخلها بدون فيزا. تروح للمطار تختم وتدخل 30 يوم بدون معاملات ولا حكي هواي، أرخص وأسهل دخول آسيوي. أغرب شيء هي عملتهم، عملة لاوس اسمها الكايب. شغلة بسيطة مثل الشاي ب20,000 كايب، غرفة فندق 250,000 كايب، تحس نفسك تشتري بيت، بس بالحقيقة هي كل 100,000 كايب حوالي 5 دولار فقط. نجي على أكلهم، أهل لاوس يأكلون أشياء غريبة بالنسبة لنا، مثل حشرات مقلية مثل الصراصر، ديدان، جراد، تباع بالأسواق مثل الكرزات، سمك مخمر ريحته قوية كلش، soup لحم مع أعشاب غريبة، سلطات بها نكهات حارة بشكل مو طبيعي. بس بنفس الوقت عندهم أكلات طيبة ورخيصة مثل ال noodles، sticky rice، شوربات لذيذة، لحوم مشوية بنكهة آسيوية. وين نروح بلاوس؟ شلال كوانغ سي، واحد من أجمل شلالات العالم. نهر الميكونغ، تطلع بقارب بين الجبال والغابات، مكان يبرد القلب. مدينة لوانغ برابانغ، تراث عالمي، أسواق ليلية، ثقافة آسيوية نظيفة، وبيها أيضا مغامرات مثل الكهوف، زنجيل فوق الغابات، قفز، سباحة. نجي للتكلفة، فندق نظيف من 15 إلى 20 دولار فقط، أكل يومي 7 إلى 10 دولار، تنقل دولار إلى دولارين، رحلة أسبوع تقريبا من 350 إلى 450 دولار فقط. شنو تحتاج حتى تسافر لها؟ جواز ساري المفعول، تذكرة ذهاب وعودة، حجز فندق وبس. like ومتابعة، مع السلامة.